فاميلي كينيا كم جرتو كتال لما فا كاتاتي أفان عربي فاتين والبفتن اسم برسيسا. السلام عليكم وعليكم السلام، كيف حالك؟ أكم جرتا إيرافي؟ طيب الحمد لله، لا بريدو الحمد لله. شمرانيب كيف حالك؟ كسرابوتو أكم جرتاتي؟ طيب الحمد لله جتي سينسي. من وين أنت؟ أتي السراتي إيرافي النبري السراتي أتي من إثيوبيا راتي أنيجا. من وين أنت؟ كسرابو نمنان كان شمراني تجادا السراتي أتي من إثيوبيا راتي. إيجا نكون الوان أكاتاو ما تيوفي بسيطاني تين بجوداف كالتي بناتنورا. إيجا فيديون كان بودين سنيف قديسو أفان عربي فا حالة تقوشي سلباتين سنيف قديسان ديما سنة وردفا چانالي كلام نمون نهارا واتاتن فولو gochuudhaan yoo isinitti tole like gochuudhaan share gochuudhaan hiriyoota keessan biraan gahaa isiniin jedha.